كانت زيان. يا خويا شو تقول لهم سيد احمد؟ صح الشعب فطوركم. الجزائري نقول له صح فطورك. C'est la première réponse. La deuxième réponse نقول الشعب الجزائري رمضان راح قتل لك قال عليك الجد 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 تاع والدين والدين. Parce que علاه الشعب هذا يولي غير زبل ويولي مسكين غير يدير هكا يعيا، يشوف طوماطيسه تنقلها يعيا، يشوف حوته تنقلها يعيا. تسمى الحية كي غادي نفهمك. صح قلنا ورانا. هنا رانا في شاطئ بني صاف، شاطئ بني صاف، شاطئ البئر. هذا شاطئ البئر معروف بكري كانوا يقيسوا فيه خطوطه في الحواشي. ما عليناش، حنا رمضان راه غالبنا شوية وما ديروش علينا. ما عليناش سيداتي سادتي. نرجو منكم الاعتذار منا. البحر راه شوية mauvais temps، انا قارعوا في الصيادة يخرجوا ساعة ما خرجوا. ايوا هذه الروجي شحال راح يدير الروجي؟ روجي 110. كاين اللي راه يقول لك 120، كاين اللي يقول لك 160. تاع 120 ما عندهاش ال résidence، تاع 160 قال لك résidence بني صاف d'origine. صح ما فاتش لا 110 انا. هذاك 110 هذاك سما هذاك كان مع les athlètes classe deuxième عليها باعوا 110. كي هذيك را را با راج راج بلو ريش بال. بضرب خيسية. علي كونتا علي يا ابني علي يا ابني بالله. شنو هذه انا ما فهمتش. علي كونتا علي كونتا على علي كونتا علي كونتا. فيديو طويلة هذه. هذه راك دايرها في هذيك تاع مليحة مليحة. الحمام. كاميرا من هي كاميرا من هي كاميرا مان ما تطلق لي حتى بلاصة. انا خوك الي كل قنت مخبي جبدوه، كل طب من حي جبدوه، كل عائلة منسية يجبدها. كيد اللي ضربك ما كملش عليه. هذه هي l'Algérie، l'Algérie blanche، l'Algérie noire. Eh mais ça va mon pote. شو رمضان يهرسني، يفتتني رمضان هذا على بالك ما لقيتش الحل معاه. رمضان معظم. رمضان كريم يجمعنا. بصح كي راك علاقة الحياة الزوجية. Oh, c'est la plus belle. C'est gentil moi على la question هذه. تسمك الله معروفة. C'est la gentil moi la question هذه. C'est gentil le mariage avec le ramadan. Et شكشوكة شكشوكة شكشوكة. Parce que علاه حس روحك باللي راك عايش la vie. La vie la belle. بكري كنا كي القروده، دروك رانا هنوده. Au moins زعما كي شوية تقدم لها رانا هنوده. صح القوم ما كاش رمضان القوم. لا القوم في الليل، في الليل شعلوا الضواو القوم وتيري يا تيري تيري بارود رشي تيري تيري. اللي باه في طريقك اعطيه اعطيه ما كاش هذيك زعما كاين ما قط ما كلب والو والو والو. لا والله والله طب والو هذا غادي تطلق تندم. ايوا هذه هي ما تطلقش. ايه صح فطوركم. نقول للشعب الجزائري، الشعب الموزمبيقي enfin parce que جزائري رانا طيح الجزائري. صح فطوركم والله يعطيكم الصبر وما تدابزوش، تقاتلوا تقاتلوا غير بالبوشيه، ضربوا بعضياتكم بالسيف. كاميريني نيشان مالك، ضربوا بعضياتكم بالسيف، نيشان كتلوا بعضياتكم. ما تجملش ما تجملش، خصك كي تعطيه قتل ما يقوي شيطانكم ولا يقوي شيطانكم. وصح فطوركم.